السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وعلى خير. طولت عليكم الغيبة على بالي، بصح جيت وما جيتش بيديا فارغين. في la vidéo تاع اليوم جيت نشارك معكم هاد القندوره كوكتيل اللي كنت خدمتها معكم في الانستغرام، وجاوني عليها بزاف طلبات على سواء les commandes ولا البنات اللي يحبوا يخدموا ولا يتعلموا يخدموا هاد القندوره كوكتيل وحدهم. كنت شاركت معكم في فيديو من قبل القندوره ال rose اللي كنت خدمتها معاكم هنا في اليوتيوب، وتاني طلبتوا مني نخدمها لكم تقنية بتقنية. على هذه قررت اليوم ندير لكم دوره تعليمية كاملة وشامله غير على القندوره كوكتيل. هاد الدورة راح تكون شاملة على القندورة كوكتيل من الألف إلى الياء، يعني راح يكونوا فيها دروس تعليمية، كل مرة نشارك معكم حاجة وحدة وحدة حتى تتعلموا تخدموا القندورة كامل من الأول حتى توقفوها وتلبسوها بربي إن شاء الله. إذا كنتي عروسة وحابة تخدمي هاد الموديل وحدك، هاد الدورة راح تفيدك. وإذا كنتي من الناس اللي يحبوا يخدموا ال perlage ويحبوا يخدموا هاد القنادر وتحبي تخدمي غير من دارك، هاد الدورة تاني راح تفيدك. بالنسبة للدروس راح يكون فيهم الانواع تاع الساتان، وهاد la pièce اللي راني نخدم فيها واش اسمها، كيفاش نلصقها على القندوره، كيفاش نقصها، كيفاش ندير les pièces ويكونوا متناظرين، كيفاش نعرف نحطهم، كيفاش نخير الشكل تاع الرقبة اللي انا حبته، وتاني السلعة كيفاش نخيرها، كيفاش ندير تناسق الالوان، كيفاش نسجف القندوره تاعي، وفي الاخير كيفاش نخيطها. وتاني راح يكونوا نصائح على الفصاله، يعني راح نعلموكم القندوره، اكيد راح نعلموكم تاني كيفاش تفصلوها la base تاع الفصاله بال patron. البنات المهتمات بهذه الدورة واللي حابين يشاركوا فيها ويتعلموا يدخلوا عندي للانستغرام ولا للفيسبوك، نخليهم لكم لتحت في صندوق الوصف هكا باش تحجزوا الاماكن، لانه البلايص يا البنات راح يكونوا جد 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 محدودة. علاه؟ لاني حابة نخدم مع عدد قليل ونعلمهم يعني 100%، ماشي نحكم 100 وتتعلم فيهم غير وحده ولا زوج وتخدم صح. ماذا بيا نحكم ولو كان 5 mais نعلمهم، وكي يكملوا القندوره تاعهم اكيد يلبسوها. البنات خليت لكم الانستغرام والفيسبوك لتحت في صندوق الوصف، ما تنساوش تاني ديروا لي like وتبارطاجيو la vidéo هكا باش اي وحده حابة تتعلم تشوف la vidéo تاع اليوم.